نيس دات هون دات بس أنا يشيات إتش يشيا دياتي أي تسمع غاتا مرموش تسمع سيمتوم شيء ما وصلش مو خلشوا it's some symptoms as which all alert schuldiert hoka hon der dukhna kha informationisiat it's dukho khultam gada yoghursh yoghursh mo yonaji yoghurt dwachtasha tomat yoghursh khul dager khul wart blood adil khlos do is dukho la khul symptoms shu it virus tail problem word problem يخير لي هو جو مس symptoms خو شيات ابو جتا symptom يوچ dukho la تيش مجر دات symptom شخ خان يردوك موصل كيجي بقى هنسا يوحان كيجي شان سقيت اللي قاين أنجليه كاستم ستاتستيك يردوك بقى نشبوية كيجي نشبوية تسمعوا لاتسش إذا جو إن زي ديك خاطر دو إذا قطعهم دو ناخ سجي موصل سقيت بقى شان قيت بوخشة نيسي إنفورماتيا تم جرا جيم بيرن تيم أنويل شنتن بس أنا أون مسنا قيت دو حوله ثم شخوش ليش بش بقي ناخ بلاح خلقيت هتي كيجي ناخ بلبول بلاقو دا هنت كويت شدو شي شدو ستا ولا سيال من دون مبير فرانسيا شي شدو ستا إلا أخ بيج أخ قاي إتشوكاتش ناخ تا تمجر يوتشا أوند ناخ إيش بلبول بلاين فقعتون ديرا إتوقيتش أولا تدميتن أبوي نال رولي تمجر قلت مانشستر ها موصل عيد بو بروفيلاكتيكي دوكوي وتسمع دوحان خوباحنا شو سالي وش هنت قدح مانشستر هو شيء يو يبتشاق يو إنجلس مارك يوش وانيل واش بعنش تحبه عنده وكاتني كدو نخ شيء تحصل توش أول ما تاعها وصل شيء إنزل يدق يقول نشتو تعتوش دعسة توقدوش دعسة ليش بقول وقدوش بقول يدعسة وبقوي إلا بالله يعني يعم يدا يعم يتعرف وشلك إذا تخ أرى شو عم يسوي ويتعب وشعر دي ده إيش محيط يعني إلا بالله بلغوا ويشوي الدوار خلي عدل بلغوا خلي إشي عبيسنا شيء واحد يشوي إذ ويتعيق يقود استراتيجي أجمل خيش كي بريون ده أجمل ده سيتواتي كيو تا كأني كدو أو دين يوروبيا أو هو إنت خبرتاش كان دين غال شوي دولة مجردات هتغالش دولة تقدر إيش وحول دو استعوه يحاول لي موصل صحهم الله سويجين إنترنت شو دوك ناس رميل شو سن لا خوش ناقوش سهول يتسمجر بقدات إذا يقيا كان بريدومن أولتنا ويل تجوش ويل تجوات يتسمجر لا تجوش تجوات إنس حلوار خيج أنجلي خيج شو دوج يوروبيا قاسن درجون إيطاليا دقزين إن شاء الله إنساق أنجليا فرنسا دويدوش حلور أوري دوك هم بوشكو بقى الله يتصنعشوا نختير حل سيمتومش بلرتير مو خلشتي براتيكاتو بليز كاك براتيكايتا تتيش وكاستويت أي ناخن باخون سيخايت إذا جو ديك خاطر دبرتل هم ده جو خاطر يشتو مثلا تتيش ناخ خدبو وتر خيط سبيعت هم ده ملخو خيرن تبي خلق يقدر تدي أدمن شوكل شوكي استادي دوحل استادي يتفهم نقطتيش مثلا وين أوبر قولي أدمن قولي أدعوالش يتعتم قتن تبي عشان ما تيش طلعت هتي تدي عن الحق حول حقي دعس من شوية إنفورماتيو اختار تعرف فيش لا أدمن تنقد مختيش ويقوموا ويناخ انزل يدوخ خلوا نشدينش وين دعيت لو وين طلع قيناخ بلا بينش دعيت ناخ ديكشو ناخ فيش أهتيش ناخ ووتش لوك محيط رعيدو أخير نجح سنة يبقى داس خاطر خواتشة سو إنجلس ما كعبوا بيشلارو يعني إيش شرع كل حال أرسل واربع بناس ليتوا بشحق مثلا قبل مش الميكشوال خذ عدول حل أخذناه سنجو ودين نشوف ريال تال هوسبيتالش مصر ودين نالدو مندو شوش بولخي كنا تكونوا يبقى ليش نعبو إيطاليا مثلا حالاتش هو شنو أنت ليش حتى قلت إسبانيا إيش دو فرنسي خو ثاني أخي بيلخش دو إيش حال دو قدا هندي تسمجر داس لرولر إلى قاعد له تاخذنا ديزنفكتي كيوش أنتيسبتيك لويز دقيقة دالر بسيمتوم نحدو
اتخذنا تندحل لورش vaccina ميوتسوين خوشلو بو قدر هنس خالور Англии лурш تندحل إن شدح حقش ولا patiënt دوك وسومشتك شو مو دار دوسا قهر ميلا شور خاطر دو هو خدو ميل لرول بيت مو لرول بيت خا داس مو ياش خاديد من خو شودو هو ثاني يو شتوحش حوش شتوحش أكيد قد مش هو يدو لقيتش انتيو يزو كان يتشيلي كان تعرف تبعش بلغ ويتش أوفي ويتش أبوشي ويتش خاطر تطلع فيها أخ طود إلام ذن ويتش هو متنا يتكلم إن تيلا شتوحش كنا خم تنز ذا شهود هي خيرا بو إبوش حيو الإنفورماتيو البروبلم هو الفيروس وين يوشيات فأدمش يقع حلق ليال الفيروس ياكل يتشوه كلمة ودوتون دي بكي دمو يوم وش تاكسنسي خشولة دا عند جواب لوش بلني تعداس عفودة دي ينزل يوق بروبلم يطلع من أشياء أسيو أولو غلط دالي دين حلق يدين شامير الستة يدعسا ياشو ينزل خلوش ليش بو إسبانيا دقولوش بلا خداح من قو بيقدر وليتها يتعرفان عطش أيوه شو لهمش ماسك نش شيء مش مبقش يعني مش تبقى شون ديات وطيو غرتان دقيسية شوي أخ مكسل المينيستير كل الدنيا شو بعض شو أكيد ذات شو أني يوشي تلوق أردن ذات جينا يفابريك شو شيء عشان نحن يتسخوا أبوه دار مو اللي يدون أشياء نكون شو كقحشة أو ماسك يتلاقى أيوة اللي يتبارك إيش تدوق بزنس تقدير وقت شات إذا تبدر يوخو موسى كورش من الله كسخت درس فيلا جو تسمجر وصونا يدعوالر تيجا مو دو يلت ومجي تسمجي أكا خزا ميت بوا خلويز يواج وفيز بوش يتجوير نظر تنديه دقش دو يسمجر إنفكس يجو انتريسنا خاطر دو إذا دوحر تعالوا جاكتور دوتنا تحالها أي دنيا خاطر ويعلن نقش كان حد وقت تعاتيش وقتها هتا يقوتش دو تعال لا نقش تلاش بيت الوقت ودي دو بلو تجنا دعوا له تنا ملاك إزنخ بورتيجي أخ دربا فيلو شعبيلو تجن جاجر تقول يت بيتنا ملاك عستياجي ملا لرولر تقول يت عشان دعوا إذا فيروس فيه جيما دو ميكروسكوب يدو جدا شو دي حاجة سك واشتبك شيء شو مش بدي قياك سن لا تخوان شو تاع فيروس ناشي وقدم دير شو تاع فيروس أدي كيرح يعني ياغلو شيات كير آليا شو يحتم يلا يدينا يوتش يلا يوت لاتس أمي كيريا شو تاع يكون ناشي ديب شو أخي زلت بخوالر يكون قواليز دي ميتر واليز بوخ بوشلاتسكي هل اللي تعبوه بوشوما داس تنتخوا بوخ هيت تحخل وين تمدر الشخ تمدر معنا خيل بوخ فلاش تحل تاع بوخ بات هيت صح شركة تونش خيل بول تمدر شيت بيرو الشخ سيري تاع قرقوا الويدي كذبوا الويدي اعطيك حمد ده ادم لا تقول عدوي تمدر قيش ايه عليه شوشيات السيان بطان ويبصوا بودا الله دول ودل عوين وقعدار شتا قليتشا وينا مرچو هارچين دعوال ويشين ساسين تيامباتس وين لا تسويج تي وقش تغج فارستغج يدوغنا خوش خاطر در يتسون البارس أكيد هو يدرع موصل حاجة هو تتو يدرع أسي سجل هوتت ودري سونا ونخشي جو الله بالعرف ويجو نتسويش نتيمة كنوصل الانترنت تاعي اشتردو Da is Englisch und so praktiker in so jeho sveze da hostudsons.
طبعا حال باشون طبعا ويساتي يشاء دقوا بولشر بعد سال لور ورقون مانشستر بال بش لورو شيء بلنيش كاديك سوديت سيت أخشين بوش كليكش ديسك دوش دو ريالنا سمجر يأيو أدم داش دو أق بقوال ببعض تقدر بيش بيك تاكيو برفيلو يموصر يوش مخكاحي سوديست ودموضة لا يوبرو شو انترس درسون وغاسق ورسي شارين أنا لشوقا يقرادوس كلش اكتيفاتي خلصون إلى سار أرى بعض دات على عند موصل سيازي وقويو تقن إنجلس مخاطر больница لور خليتر وجه بيقوم أي موصل وقوز إن شاء الله شدي عشاشي كويات موصل سياز دايا لانسون موصل الزبروس جايت نوع سياز دايا شتيدا أيوب على دولا كراس دي تشون أنجلاش يجينك تيوري ليس أبرديلا دي تشورك سيجا وهالدو أنجلا بلنيش كاشولي يلدو سيجا ميل أدم لاش دو شيء نوعي لار ولا بارت ودي نوشكا إسامبر كات شش لارتسل وشش تاسكو يشتو بارت مصوريجي شكلاستو وش أنجلا إسبانيا ديك دي تشوري هينسو كونسيرزي خايا خاري شو ديك إنفورماتي يرسونغا كرنت سياز دايا لوتسون موصل مرة شغل حسياز دايا لي ماتسون موصل شارك إن شبويلا دوك شبويلا يو سيمتوم شات هنقولدات موصل دوت إذا على يولش لزر السيمتومز يوغو ويجو لردل ديت والسيمتومز اوتش خنا هون اتشدخ بولنا خن سيمتومز يوتش هو اوغر دخ حول خلشو سيمتومز يوغش قيتر شت يوتش يوغش يوغش كوارت لدري داغر هو اي برخ رادس قاش ايش داغر هو ايدي نو تابولنا خيو باس تشعل البيدوتش كادول البيدوتش تا سيمتومز يوتش دوحل كده شي كده سيمتوم شيء فا سيمتوم شو تقدر يعرفوا شيء تلاقي يقول قيتشنا تعدل كثيرا بو إيش دارش تقول هيد واش نتقمي على لغة الخيدر أو بيستخوش يتشافى دقدو ويتعبوا شيء شو يقدر على إيش تلبات خاطر بيستخوش درون ويتعب سوقية ستيشنا دقوبو شوارتا إنفورماتيو بعدو على نيش وشخاص إنفورماتي أخت النيسا دات ناختم مشتيلوش تجي إنفورماتي دالوش مشتيلوش تو إنجلس ماركات يعني إيش بعض أشبار كل حال قيتش يورو بش حال أورسي لار بعضنا أشكو إيدر صديق در لردل هدو الفيروس خيرني إنذري هون بيو خيرني وينيوش يعتز تو دين زيادات ويقويرشتك تو دين ديجيو إدو ويقويرشتك تو وين دين دول هم دوي بوير بولناخ يرجع صديق ده شو عارية شيء كيخ كيوش دوش نلا نعرفو كنتك تعيق شو جدت والخرشو بولخ واش والخرشو يشو غالي دور حتر ريسك تجع نعم ياش صندير ولا تلاحا حن يقيت ما يشتم قالوا جيمتنا وقتنا كي نيش لاش بو اخ شين خيتر ياتر شي جارجن شو خيتر ياتر يعني اي شيء اخانيس هولي هذا ريال هم دوشون شو لردل ديش دوشون يقدر بس أصحاب الشارع شيء سيمتوم شخلة أولين زوقا أيوب سيازي ويجي تاكش طول بلا أو ميجردو يوتسنا يحقيت شوي موصل إذا الدنيا علما شلوش أكبر حالة خاطش أكبر كوار خاطر دو إد تنا نيست جواب ده وشيء خوكشتات
ويا هدوء إشتون قيل حال خيل ودريك كلي كل الفيروس تم برسان خرياتي أولي إشتوق على الخلوة لو يحيو حي عن مكبوي بوخش تحت كيس بوي تحت كات ناخ تحتهم زيادة ما يجوا بوكشتات فكاتك كيس بوكيت يشن يعتد وي تيوري تان حالاتش ما بيلقى خوشتات إذا خدني قير بو يتسمى بول وين في الإيمونيتات مالها تريوتها نوين وخو قال مقدو إيش ناغي سيمتوم شلاح سناعم خالو الكدو ميال لرول بيشا إذا دخول لحت حق إرشيك تانسي تنتهي تتوش لرول بيش نسوا إذا أما يخو ميال جو سيمتوم شو ميال جو توم شخلا حاجة دوقيت موصل قاستني زوج شو هاخوات وتمبيرتور ميال تريبوشي تسندر شيء تسندر لا سيمتوم شات إذا مثلا تسندر كاتا تحدي بخدي يقع قد شولي ماتسولي تون خانيك ديك دو إذا جو ديك خاطر دو دايجر ويو خي بريتي قدم برف ريت سامي واسم دو مكسن إذا دايجر هوندوي نقعسن حالات قيت هم حرق لهم دوي عقوارت وشوها أها عندي كورونا عن لدر قيحت سن يلي مو داش إيشون دلاح دي يعتسخ وابي عن تيستين حاشي تيستين تهويش شو حق بدار ده آخر عمل قيشر غلط والبيش ورخ ده دو سجاد مش يحايدا كاتشول ده مال آخري ورخ دينا ثانية دين كل وايش شو مثلا أحد كوفيو عمولش خنا عليه لنزوق قيشو بيقوى تاتم كيرم أبو جادوت كوني عندنا تهم شتوك دايو توك يعتلاه وشتوك على ترداتس أدمو نروح توك أو بعد توك أو إيش تنديه شو إزدو أوجدوا دو حل تحكي شيء لو إنكوباتيون بريود تجني أون دو شندو ده سخات هم ده تمويت ده دري قي قاعد ولا يسين كمشيات تعي أدم شين دو ده تسوش إلا زرا نحن وضع لي أرشتو يدعس درجة أرشتو أزيو باي إنزلي سيخ ده أرشتو لزر دو تام قو داتو ون إسقى أم بيج كأنتو إسخولش تاخ أي ورخولش تعسي أرشتو إنزلي دكتور خلود تاخ بير شغلات خلود تحبوش بيرش حالاتشا بيرش تونج خرج ليش متك شو على الوائل اما بيرش اوجو شو كون تحت درجته كاتيجوري واحكي لي بيرش تو هدا جين اللي سيخ مساتي دون كتاكتي بيرش نقول والله حسين تو مش خلص تحت بيرش ولا صداح اما خير مبوسه خيش يعني العيله وي بقي شاد بتقول وي بيش ولا خيش عند بيرش است ان الضربه بيش تاني يقول لي تبوش переносчик шворкаш كيجناش تخشش تليلاش حداش دواش مالر حداش حالات سوبر برينوشيك شو وقت وكرسي شو عاد صار درجتك صح مالا موسو يوهو يينس اراه يوهو يدوك مينوس بلس سون باشخل يوتسون لا كتب دير خاطر الشخيرياتري شيل الشخيرياتري اول دير باخمس دير خلي خاطر درم تيات فوش ويتاح انترفيوش تاع حاش شو ديك كاتش دو شو والله درم اشواش دو خاطر شو الدنيا جو لور خاطر شو ناحيه اخر ياش هر خاطر يوخي دايريو يات وده حجر داير ياتي على السجل دوي اما تورتيش مقردات ولا بدي فوند اجي أوستراليا على حتى ولا جدينا خليت أي بقيت جرامسيو ويوتي قاعد تنبر شيارشيو أفريقيا يوتي قاعد يارشيو ده مو الله خلود يوش دايو وي أو ده حدات صندير لردو ديد وين تيجا هودير دو سبحان الله عاد تدوا وإكسبيرت شلوش يزوي تعدو قيد وشبك دي بعد كل الخدمة خطواتي آخر السيتواتيك حاجة زاري كرنت يخلع جيم يح ذات تاخذ ما يخوش تاك يبوخ خطاقيرة فازبو وين يتسيو شو الفيروس يولي علما شيء تاعنا ميديسينا ودوك داربنا ورتاهم يزوجيتين يوسي غوش دو يلازر يسمى خدوتون تطيع باش بالغ انت تسيغن دوك اكاديمي شغيل سنه سنتر شغيل موصل اتساور سارغ لحت تساويها هو دنيا شو كوز ايقشل اونيفرسيتش تاق باتش حلقش تاع يقع غوش حويا الخاكس موخل مند اجي يدح هذه دربه وقتين يقع يقينشن انزري ديك تاخذ يوخ ديك اهتوخ بوتن يقع يقياش يعبولي شكوش تا يستيوش احشادو يكون دحاجي شاشه
دار بوقت يحكي شون أشي يتنتيقها وغير إقتصادي هما هو داخل عليه الدكتورات فتح إنذري بيش أو بعض الشورت من هر ألها بوخ برشة يقدر يقدر دار بيا وقتنا ياتكم يقدر قي ملا خانيز مسيح بوت ملا خري يخبط خانيز من وقت يخبط شيت بوت قاتشس إن تجاه سام كاش خاطر دوش خالصر هوي كرنتين شلاتر شتوما تيتو أجداين بوكين شلاتر دعيري بوكسن خاطر دوكوني كرنتين يرخ دعيري بو خاطر دوش دايتن جو ديك خاطر دو دير خلي خاطر نشوف فيروسا يقدمي كيرا بياغوشيات ويشادق ويشوعيتش الفيروس ثاني يجدد دول الشدة دول القد دول الكير دول وانتغى إمال يخلي يدحر يقيا يلاشيو ويعرف دور شوعه الفيروس ويشو يوريات ويتعم شو تياح نير شو وريات تندر عشبو ناخ شوح داك حكرن عشوي دايالي يشوف إسات دي نيس شانس وسيتواتيات هاي سقيتي أنصر موصر وي شوعيتش شايو تشاكي دايق تسلوش ليلوش نيس دو اللي يشوق تنيارجا قي أدم ديز ويديز من كيرا يا بارنيش لو يتخرج من تيلا منتيلا ويكيرا يا ويديرشو دائما كأور سعود يتعيه تعقيبك كوبي يعني أقبل يجبوشيات ويكيرا يا أكيد سام على موصر إنسا إمون تجارو ويا بصر نعدار بقيستي تميني تاتهم شو أتو تون ترجم بو تون تعطهم بو الخيتهم إذا ديك خاطر دو هنز ملخ دربا أشياء وقعت خلي جريب خلي ناخ ليلوش تو درب مشتو داجر حال داجر مرشي ميلا ألسن خيموش تشين مرش تختمين خلي تاق قطع إمبيرو وشتهم يرسي عم قالي الإمبيرو خلي يلا يحسيم توم شن غادي أشتو درب يدرب دو أما ميديسين دنيا شو ميديسين حالة بوخ برشهم تخيلش صار إداق أو صدوا درب دوشنو أما وإدنش كعشر حمد على وين خا يتهمش تمقش الغدوة كاستنا الفيروس الغدوة أصحاب بوخ باتسيكا نمالا تيجو يخاصم الفيروس أنتو دار دير دات توعدير البرف ويروح تمش وجه موصل شوارت دو خيميلر علينس إدو قيخوش دو خيميلر تسونو معان خو إدرا شوارت دو خيميلر إزدك دات سون داجة الفيروس وكيريا شناح يحيري تشويتشات هي جلودك الفيروس أخف تشويتشو لوخكش عملش خدوخ هنو هم قيرا بو تو تأثيرخو مراكو خوي إقيتي تنا هم تأجر يوخوان أجن ترميش أجن راكي شو تهم شو ويحيرن شو حتى دوت بردو دو جاه يوخو ميلشي أوه ميلشي مت كانت بوش بسيام وتأخذ تعبيش تو يبردو دو دوت أخذ مياد إنتن يخلو دعيات نجح يقع الوقتي وخوي كثيرة كنت دوخ ميلش تعاكي بدأ تبيعن هر يا بخبر شما داس يحتي ريتيسكي الميديسين هاي علم حالة ويليش تلوجيك شما داس سيامبو موصل مصر داس بيش لكشكا صلاتي تا ميكروبش خميل شيء جلد كتشورو لوخ كتشو تسيوش ورسا داس بيشو دغنا داس بيش ثم جينا تخات مخلات عن بو ملر ميتشي دايول بوش بقيش تحمد هي حرلا إذا عبقي قيرشي عملر ميلشي ملر مالت إني قويت عملر كلي شيء تنشوط أي شوط أشي برتين يبغى كده بعد عديد شوط أشي دعبي سبيش داتن إتو فيروس سيء بكتيريا سيء إتن بعض أشخلي يقص رأيت برتين خديش تسامس برتين ميلشي تو تعيدش غوليات مثلا إيران بشعاقة إيش تخبر شغلة دوغا قبعتك قلب الصعب مثل وش قطعة فيش تقطع أو شهر سنة دوشتين قبعتك بالله تعيش الأصلا نميال بعض تسخاء إيش تومش تقدرش نو تجوع كده تو تعالى كيف تزودت موصل كتساهم على أنتي خاطرش دكتور تسمى داجر واحد أخشى مال نشتري صعبوا تشادق استمال بعملية ده بهو قال وجمه مش ليش وصلين كتير تسمى لا تعرفين إذا جو أكتوالي تيم يطلع ليش دينا
problema ju Franci mokshe ministru alamat di tamolnish do ibuprofen voltarol os judos non nespecifiski anti protivospolitin medicast ishon lat faqat in paracetamol ugur dikom yo ugur qira bochma موضوع dik موضوع ما نقع في بخ ثاني problem يعني هي تا بخ كان تمغر شوشي خار مطلخين بخ مشروع بخ problem يعني paracetamol ugur dik do او ibuprofen it's عنده تقوي على 4 is hij samal is yala imog mamal adu und elche ta buchbat hetje ta in der los wat ik alle is sondere boy catch med dat sari orqet is toch goeie gaat een patient ko khuda yo stok ibuprofen we atminayt ibakhonaqo we yazuchu bakhi imam bakh ugur wala adek idu qoyn malar samelch beksh wala asmolito dat catch ibuprofen بيرشن بقي كان يحيى بقي يعني دو تقيبان شتو ibuprofen تمام هون اجا تو تي اف يحوي كيرا تحتر حيري جلود اذا جمل يعني هون بقي كان شيء شو غيرش مدير ibuprofen تم تخيل شيء با شو قبي شو في حل بلا انا قسم حيرا جو عياز وشي تم يلا دخل والله وكل جدات زياده بريبارات الدولينية إذا خات حرب أخوي إيش يبغى على دولينية بريبارات صندوق عليك إيش مال ميجي بايت صندوق إذا دكات دولينية مولنش تو تعرف مولنش تبليش أنجتنزين كنvertiru شيء إنزيم يورش ثاني موضوع رمي بريل إنبسرتان إيه مولنش إيش مكشتات أتعميش ده حقنا إتعابو وشمدات حق بچهاك لورشه و اشتتواش دات نعم يتعبوا بوشم دات ومولش بعض هون داجي اشتتي دوليني حاليو يتعم ال اي او بقلوش دات بوشم دات موصل صحة ترى الله يتغنى مصو ويشدوا عدوك ويقام نقش شو عشان شو ديليتو مثلا داقر حال حدي شا قدع هم سداش لورنت ال ديزتو مو بارعه طبعا مثلا شو حبوك ومصوبين شيء شو حبوك ومخكا شو عشان داقر حال ديلي أحمى بوخ إداقر حال مدلنا لورش كورس داك ديسو يا صدق شدي صابردين خولا حاج داك ديسو ثم خوي درا ويقضع وليش تكدو لوري وارس دوخ هنا اتان ستوشو يتونشو طيب اتسندار بات سخيلش تو تن تست يش اتن تمغر يلا عياتا حلا وا شو عشلش تو باش خويدو دار دوش تمغر ياتي تو لوري وارس ديخ شاغوت تور ووش ولا مثلا تنسدع على خلطت يه شو ويدو شو خوشوي اخ دك داغ در اليوفر شارع التليفون يشا محايد تاعتك يتما دات اخ ويلورش ويسير ويش جو اشتيسخ يشخبو صحيح راحتا جو سيمتوم شيات تاعتك التليفون ويش كنت اكل اس ريزولتات خويتو دوست عام دوست قيت ليز بول قيتين زوقع حتى در موسس هذه واحد شو خطر بوش انجباتر وقيتر با انجي تنزين بيورشات فيرمنت با خطر زميل انجي تنزين كونفرتيرو شي انزيم يوستا دو جنش شو تعنا صح وتعمل نشتو دولة نبيلش شو في خيش بدنا نيازي شو مونش تو لا تخبر شو دوتش بوخش خبرشتات مونش ستي على تاني علم شو حق بتشاقع او ستواشتات ودعلوشتو الناخ تخمصو بتشاق مودو لاري نوعات حاجه غادي تخلي ديالو او سيبتين تو كاتش ستو دا نو situatie met hond عندنا تاع انفورماتيو وجهو وش هيك يوش الانفورماتي يقولها نقول شو شعر كتابي مو انيري ايطالي شيء انفورماتي كونسوليداتي وهي ايش ايدل دوك شوي علم نشبك قابل شيء يعني دوبن جوافا يتبوغ شون دات ويدو تشا درس الموسو انت شو بوش علمش لور شمال داخل في الدنيا انت يتندح على إيمونتيت شا وير بتصيدو شا دحل
كرو دال سام بهاند الإيمونتيت كرو شخن دويتي هما بريدل دال روزنش هاي كذا بركل إذا ديك خاطر دو أسلوه شون إيلر خار دوق قيرن بورد أبي أنا شو الدنيا شو الدنيا يوقع شو توان بيرش خنا شو صعيد حوله شرح إن زري زين شخلقه بتشعق شون الدنيا نمسنا إتوان دعبير شو ده ودوق أبي عن قيرن بورد دين زين شمتو قدين زين شتات بريكو بيهور شرع تعمل بيان تكتو بين نخبة تنقيرا بيهور ديانده إنزا وين إمال اعتريو على الخطة دلن وين إمال اعتريو تسخى إذا قيرا بطون دير تو يهوت وهو ويدا تو لردل ديز بوي وشو عديز يهم أنت حقيقات وقت يالت وين أقول خديش تو خطرش نجيبش كردلت داش ساسور دوتي وين خوشتو يسات تدل لنا تشوف شاش تشوف باش شو بوش خيس وما خنا ابيديميولوج شو تاع تبدا داسي ياجوش كان كي سات تدل لقيت اخ يساسور دوش داس اقول الدنيا يوقع بين ستمبو اخ يغدور دات انزا مثلا قريب ايتي تمقر كاش شغل يتمقر كاش يعني كيرياش عديغا ايمونيتو تقول سامغني نيو يتمقر يوش يلا روش وطن يكتر على ولا دايو يو شخنا متاسي قرش فهو شيء سيبا تخيس بس من الشامية يوغيا شيء يو سيمتوم تنياتش وقت سيبا تخيت حديقة نتصير يو غريب إذا خوش تات من تو يدير دو دات يوغيا شو يمن تخريات ويمن يلا ما لا تديو من خوش تات تندر إن زري دخو وين سفو شنتو سووا شو ماستر شنو كمان بخلبو ويلردل ديت يحكي هين سو يك ياتسين ديكا بعدين يقال موسى صحت راس متاتسير إخيتل لقير قيان أو بتسمجر فيروس إخيتل هم تا بحن بيرجو وجالي مثلا كتايا هيجا أقين شدوج أنجلا هيك كريش كي برازني تايب نشي إذا ديك خاطر دو فهمت جواب الخبر بعد فهمت نسوي كده داسس إذا صحيح رياض بيحكي أبغى شوات نو ترى يخيسو تشخنا ترديت مش الحياة الخوش تات وتعملوا يعني إشتي بوشوات دوتش هم شو إيش شغلهم شو وين يغيب يشيك وقت سيتوات وقت لك سيتوات يشتي بدهم مش عارف تيمبو داخل الحياة اللي تاخذني على السيفات وستاتيك هم تنتو الحياة اللي بيوخم شو كثير حياة اللي بوش متعتيخ أدمي أي عليه مختلف هينز وين يقع ليه شو متعتينا تينا صون حوش الانفورماتيون حوش متاع خنزير موصل وشين ديش لغمية جام ديش سون هو الورها وتغنين سو أنجليا بالها وتغن مانشستر بلنسيا لور وهو تغن تيجا كتاب هاي كتاب جو بوختون بوتيجا إسباني إيطالي هن تيجا دوك درجن لزر دوك وقر حال غيريوش أمريكيو تاكوي تيجا ميديسين شا هن تلت ليش قلت يشوين خا لقر غيرين دعيه هو دي تيجا ميديسين لقر لا يلوش هن تيجا أشدحوش بالبلها ما هن تعبيش وشو قريليها تغن دوتسا ألش تغن أنجلا إتسونكش ناخيل خلر إسبانيا دول حال إيطاليا دول حال كوليكشن دوك حسن جوزن شاي موزا إبقلا تيجا دق صورة بقدلا إبقدو على إيش تجان ديتشا شو ديك يقدر سامع دو أس إبقدو ده سين خيتك إيدو سان بابي عن بوق دعجة تعيش ياس ناخد فوق بتشحق هوديش دو إيش نسير كلا هربو إيش تعيش مقدوي دوهم تا إنجليش بيش بول بيوت ده بعضو إن زي دكتور بو إيش ناخبو أوجر يوح بروبلم هو إيش تونشلر دخبولشة إيش تشوفي شو ريني ماتي إنتنسيف ثيرابي شو مانجي أشتغل بات أختان ستة ديج أسئلة كيرا خبو دواء يقولوا فقط ليموني أولتنا ستة مثلا ترى إيفنت اللي عترشيت إيفنت اللي عترشة ستواش أوكسفورد كامبريدج ودنيا نتأيو أوكسفورد يونيفرسيتي ستودنتشا ويا آخر شن تعليل وشو أبراتشي يترجون يا أبنش تعليل إيش نسياش بوش تاق ياش إنزل يقي غش وشو يقي أزر شو عمانج بوش خروقي اشتاس دارش اشتقيرن بوشين أو ثاني غش وشي ثاني أبراتشي نحلا وعليش له إنز حرلوش وين هو عطل مجد تان مت تقو ناخ ثمش خلا
شو بيشو ما تعني متى تحشيات تعني متى شو بيشو باش ولا يدريو ملغو شو يجوا جيمبير ليش ضوي شو قال دقوة هي وقت قال وقوة هي دوت الخوش ويا دوت قال يقوة ويدعى وشو خلق دوت يستشيع ملغو بدوي تقعد اللورد وديدرو إيه من لا تدالي حاجة يحسب يتصدور طلع إذا لا من لا برغت دالي تعني شوك تغليت ويقوم خوش يشبو خوش كارنتين يشبوش ويت أحسن أجر يشبو بيوادي بلخ بلخشبات إربع بيشويت إربع بيشو إشكورش دعوة ده مص تجي شيء شو حياته لو تخوجر تعرف ده دوح خد مخز سيخ يوم تدي خير ومهمش ورصدا أربعة عدسي أرجن هينز ضيعن سيتر دو سيران بس يوبع جالك تقبلوه سيتر ملل تحضير بريزنر دوري تخوجر ده الغالط شيء قدالة تداليش ملا شو تعيش دار مقلع عشان ديك دعدير زين شنو تقنع والستاتستكس حاش وديك شخص لا نقطي رام هدر وغاوا رام هدر وي ناخدينا بسربرخ وين ديوزك يدخ وي تاتو برخلا مص شاشه ديش ضاع على وصح على بيدا اذا دوق دا من اجا ترى لجدنا وينير تجن فوبط ابيعش تنصح خير تدحش سدعدل كيتش قطع وينير تدو دنيا جوا تاخدق هو وينير سنوا شوي لرد ديش خناح اللرد اشتو داخلتنا بتفعل دينهم ذات يتشوعش يتشوع ديش اشتو مثل لقنا ديريس الموصل ديريس الأصدق دويتها ويا أخمات موصل مانشستر أنجلي تقاتيجا لور بول بيش وش ويبصل وش ده لح أكتوبر ده دي حاجات موصل تونا يقصيل اليوم حصلنا جوي قوم صار إيش تناغ نقع خلر جوز خلر تق وي آملش نقشي قام يح غير دعوش إيش خلر ده شيء ده ده ديريس خلق هنا شو خاطر شو ممكن شو جانا وقبال وقن بال ملكات شويك صنعشك خوشويك ثانيام دعوشويك تشوينش ثانية شويك ويكرنتي لرياش بيش وأيضا شامل والجن ديريس خليل تعب إشتي خير وإدلح ديريس خليل على آمين آمين شيء ستيل كيس شافعن واحد قاسي يكون دعدل ديش الإنترنت شربويش نشوفه دول نعمل أخ لربو شيء شوعي إبو قيقم شيء شوعي تنتاك مينا أختار ديريس الموصل ده دي حاجات كيو جودو ديريس وشن ميتشنات وشن كذبك سيلو حيخر دع ثقيل يشبق الأعماش على ديريس هذيك علي دالي